مساء الخير، شو أخبارك صديقي؟ أنا هون الآن، لذلك يمكنني أتكلم معك عن المعمودية بالماء. لعل أنت فيك أسألي مثل هذا: شو يعني المعمودية بالماء؟ وفقا بالكتاب المقدس، المعمودية بالماء هو مثل الدفن. ولكن أولا شيء، قبل أن بنسى، قبل كل هذا صار، أنت لازم تعترف خطاياك وذنوبك قبل الله. لذلك يمكنك بتحصل المغفرة من الله من خلال الرب يسوع المسيح. أنت عم بتفهم؟ أنت فهمت؟ بعد هذا أنت فيك بتحصل المعمودية بالماء. يعني لما أنت بتحصل المعمودية بالماء، أنت بتدفن كل حياتك مع خطاياك وكمان ذنوبك بالماء. أنت عم بتفهم صديقي؟ لذلك يمكنك بتحصل حياة جديدة مع الله من خلال الرب يسوع المسيح. بس أنت ما تنسى، أنت لازم تصرف من خلال نفس الإيمانك. أنت ما تنسى. الله يبارك فيكم. إلى اللقاء. يلا باي.